القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. صدق الله العظيم. أظن لا أحد يجهل اللبن، لا أحد منا يجهل اللبن، هذه المادة العجيبة والتي اختص الله رب العالمين بصناعتها. ومن العجيب أن الله تعالى يتحبب إلينا فيذكرنا بآلائه ونعمه، ومن نعمه العظيمة هذا اللبن. فأخبرنا رب العالمين كيف صنع اللبن وكيف أنعم به علينا. قال: وإن لكم في الأنعام لعبرة. هذه أول نقطة نتوقف عندها، لعبرة. أنت لشرب قد عرفتها، والاستفادة منها بأنواعه المختلفة ومنتجاته المتنوعة وتفرعاته من حلويات وغيرها، كل ذلك عرفتها. لكن أين العبرة؟ أين العبرة؟ لما لا تعتبر؟ العبرة هي التي تدل بك وتفضي بك من هذه المادة التي تراها إلى قدرة الله الغيبية، إلى الإيمان به، إلى التصديق بموعوده، وإلى حبه جل جلاله، إذ أنعم بها عليك أيها الإنسان من غير حول منك ولا قوة. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم يا بني آدم من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. من بين فرث ودم، من بين مادتين نجستين قذرتين، الدم والفرث، من بينهما أخرج لبنا خالصا خلص من شوائب المادتين سائغا للشاربين. وفي بيان تكوين مادة اللبن وصناعتها، في بيان ذلك أيضا، في بيانها أو في طي بيانها تعجيز الناس، تعجيز هذا الإنسان. ها أنا قد أخبرتك من المادة التي صنعت منها اللبن، فهل تستطيع صناعتها؟ يا من ادعيتم أنكم تقدمتم في التكنولوجيا والصناعة وشغلكم هذا عن ربكم، هل تستطيعون أن تجمعوا بين هاتين المادتين وتخرجوا منها قطرة من لبن؟ لا يمكنكم. أفلا تشكرون؟ كم من بلايين اللترات في كل يوم من هذه المادة يسقي الله العالم، فهل له من شاكر؟ هل أحد يقول له شكرا يا ربي؟ لك الشكر. ولذلك في الحديث إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب الشربة فيحمده عليها. هذا من أعظم كرم الله. يعني هو الذي أعطاك الأكلة، وهو الذي أعطاك الشربة، مجرد أن تشكره عليها رضي عنك، رضي عنك من غير حول منك ولا قوة. فلنتدبر أيها الإخوة الكرام معاني هذه الآيات، نتوقف عندها ولتفضي بنا إلى محبة ربنا جل جلاله. والإنسان أول ما خرج من بطن أمه
سقاه الله اللبن من ثدي أمه، فلما استغنى عنها وأنبت الله له الأسنان ليأكل طعام الكبار ما حرمه من اللبن، أعطاه اللبن من بطون الأنعام. وإذا شكر الله وحمده ووحده وعبده واتبع طريقه يسقيه الله لبنا في الجنة ليس من بطون الأنعام بل أنهارا من اللبن لم يخرج من بطون الأنعام، ولذلك قال وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، لا يتغير. أسأل الله أن يسقينا من أنهار اللبن في الجنة والخمر والعسل، وأن يجمعنا هناك بكرمه وإحسانه إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.